واحد. ربي ذو الجلال الخالق الرازق وسيع المغفرة، انثر سلامي مثل الوابل الهمال، وتحية المسك وزباد معطرة. صلوا على طه وصحابته والآل، لكل ما وحش البلاد بمنبره، وبثني بتحية على مقاديم الرجال، بثني بتحية على مقاديم الرجال، تغشي عليهم كالمزون الماطره. قلبي شفيق وعنكم دايم سؤال، يا أهل المعزة والسيوف الباترة، الليل التقينا من بعد طول الليال، وعلى اللقاء نحمد المولى ونشكره. يطيب قلبي الليل بسيرة العقال، في قربهم تلقى الرباحة وافرة، سير وتوكل لون في صافح جبال، ما يكودني درب الأمور المخطرة. تصبح في حال الدنيا والمساء في حال، ما دايمة وأحوالها متغيرة، حد نقفت به وحد ستوى عليه إقبال، والعاقل يحذر من الأمور المعسرة. شي من الزراعة تصفي وافر الأغلال، ما يخسر المزارع سلسة بعشرة، شي منها ما تكفي حتى أجرة العمال، يكفت يدينا عن مال يخسره. حد من اللوادم لو يملك ربع مثقال، كأنها ملك موال الخان وبندره، وعقب الذهب والفضة وأنواط الريال، دعانا الزمن نحسب ربع في بايره. تال مبارك في هذا المداون قال، وانزغ بسيفك من يمين وميسره، وصرني نصيحا حالك واضرب لك مثال، الادمي ينظر فبذرني بذره. في سنين وحده صار من لا زال، قاطع ولا كلت حدود بوادره، بعدها المسافة بعيدة والدروب طوال، تيمن قدامه ومثالك أبخره. كم قلت لك من سابق وسيع المجال، كم قلت لك من سابق وسيع المجال، ما قلت لي هذا الدرب وتخيره، ومعنى البواخر تشحن من الذهب أموال، معنى البواخر تشحن من الذهب أموال، والمنعسر صبحة كفوفه ميسره، والمنعسر صبحة كفوفه ميسره.